يقال أنه بحر مثلث غامض، وسماء عبورها مستحيل، رادار مضطرب، وبوصلة لا تعمل أبدا. سفن وطائرات اختفت بمن عليها. يقال أنه إن عادت فهي بدون ركاب أو بحارة، بوابة العبور إلى جوف الأرض أم منفذ إلى الكون الخارجي. يقال أنها أرض المسيح الدجال أو عرش إبليس، أم سكانها أشباح وكائنات من عالم آخر. أهلا بكم في الأناقة الفكرية. أنا الدكتور محمود البحيص. مقبرة الأطلسي، مثلث برمودا. يقع مثلث الغموض في الجزء الغربي من المحيط الأطلسي. يقع رأسه الشمالي في جنوب جزيرة برمودا، وجنوب شرقه في جزيرة بورتوريكو، أما جنوب غربه يقع في فلوريدا. هيا بنا نتعرف على أهم الضحايا ومن ذهب بلا عودة كما قيل. بحر برمودا. سفينة لادهاما عام 1935 من السفن التي تم العثور عليها بعد اختفائها في مثلث برمودا، ولكن دون ركابها أو طاقمها، حيث وجدت في عرض المحيط بأفضل حال خالية تماما من ركابها. ماري سيليست عام 1872 ظهرت وعادت سليمة تماما، باستثناء باب القبطان الذي كان مفتوحا على مصراعيه، دلالة على أن هناك كان عنف. في عام 1902 اتجهت السفينة الألمانية العملاقة فريا من كوبا إلى تشيلي، وبعد فترة من البحث عنها عثر عليها خالية من طاقمها. في أكتوبر عام 1944 تم العثور على السفينة الكوبية روبيكون قرب شاطئ فلوريدا. اختفى جميع أفراد طاقمها باستثناء كلبهم. في عام 1924 الباخرة العملاقة رينو كومارو اليابانية أرسلت رسالة استغاثة بكلمات غامضة ومتقطعة تقول: احذروا حالا، الرعب يهددنا، نحن في خطر. واختفت السفينة ولم تظهر حتى الآن. سماء برمودا. سماء برمودا لا تعد أقل خطرا من بحرها. لم يقتصر الاختفاء على السفن كما قيل، بل شمل غموض هذه القصة الطائرات والسفن أيضا. في 5 من ديسمبر من عام 1945 اتجهت الرحلة رقم 19 المكونة من 5 طائرات تابعة لسلاح الجو الأمريكي في مهمة تدريبية. تايلور تشارلز كان قائدهم. كان يعاني القائد من الصداع الشديد وقلة التركيز ذلك اليوم. انعدم مدى الرؤية بسبب عاصفة مرت بها الرحلة 19. ولكن الغريب بالأمر هو تعطل بوصلة القائد تايلور الذي اعتمد على خبرته في تحديد معالم الجزر وإن صورت. وبحسب حقائق فيلم مثلث برمودا الذي عرض الحادثة كقصة حقيقية سنة 1979، فقد كان القائد يسير في الاتجاه الخاطئ تماما عندما كان يستنجد بالقاعدة الأمريكية ويقول: نحن في حالة طوارئ، يبدو أننا خرجنا عن خط السير تماما ولا أستطيع رؤية الأرض. وكانت جميع الأجهزة مشوشة وغريبة ولا تعمل. لحسن حظ الطاقم أن القاعدة الأمريكية سمعت نداء النجدة وقامت بإرسال طائرة لنجدة الطاقم، فتكون 6 طائرات و27 رجلا ذهبوا في سماء برمودا دون عودة، ولم نسمع عنهم منذ ذلك الوقت. تعددت الأسباب حول سر الاختفاء، منها ما هو علمي وآخر ديني وثالث أسطوري. حصر العلماء والباحثون أسباب الاختفاء بأن برمودا أحد مداخل جوف الأرض، وأنه مدخل إلى سابع أرض. بعضهم قال أن هناك كائنات فضائية تسيطر على هذه المنطقة. بعضهم صدق نظرية المسيح الدجال وعرش إبليس. أما البقية مثل أفلاطون اعتقدوا بأن مثلث برمودا هو جزء من قارة أطلانتس المفقودة. يقول أفلاطون أن هناك بقعة أرض على شكل مدينة بمساحة قارة، غزا أهلها شرق وغرب المحيط الأطلسي، بمعنى غرب إفريقيا وأوروبا وشرق الأمريكيتين،
وصل سكان هذه القرية إلى أثينا ولم يستطيعوا تجاوزها، فعادوا خائبين إلى موطنهم الذي لم يجدوه. كانت هذه المدينة هي أطلانتس، ومن هنا علق اسم أطلانتس بالغموض والضياع. كما يقول بعض الفلاسفة والمؤرخون القدماء أن أطلانتس هي بقعة من الطاقة المركزية تبعثرت واختفت إثر الطوفان الذي سببه أحد البراكين الضخمة، كما قال إغناسيوس دونيلي في كتاب أطلانتس عالم ما قبل الطوفان الذي نشر سنة 1882. هذه المنطقة المميتة قادرة على تشكيل 3 عواصف عملاقة تصل سرعتها إلى 273 كيلومتر في الساعة من كل اتجاه، مما يتيح للموجات المدمرة أن تتكون. هذه السرعة تستطيع تشكيل ما يسمى بقنابل هوائية وأمواج يصل ارتفاعها إلى 13 مترا، قادرة بكل تأكيد وسهولة على قلب أي سفينة عملاقة وتحطيم أي طائرة. وبحسب دراسة أخرى فإن مثلث برمودا هو مصدر للغاز الطبيعي، مما يسبب سقوط الطائرات، لأن نسبة الأكسجين اللازمة لاحتراق بنزين الطائرات تقل وتكون غير مستقرة، مما يؤدي إلى اضطراب عمل محركات الطائرة. بكل بساطة الغاز الطبيعي يخفف من كثافة الماء، وبالتالي تغرق السفن لأنها مصنوعة هندسيا أصلا لتكون بمواصفات تتحدى كثافة الماء المالح. فإذا اختلط الغاز الطبيعي بالماء ليشبه السوائل الغازية تصبح كثافة الماء أقل، مما يؤدي إلى غرق السفينة بالتأكيد، ناهيك عن التفاعلات التي تنتج أحماض الفوسفوريك والكربونيك وما إلى ذلك من صعوبات تزيد في عمل الطائرات والسفن. هنا ينتهي التفسير العلمي ويبقى السؤال الذي يخطر ببالك: إذا كانت هذه التفسيرات صحيحة ومثبتة، لماذا يتمسك الأغلبية باعتقادهم أنه مثلث رعب غامض؟ أين علم الدلالة ليفرق بين التأويل والتداخل اللغوي؟ لماذا يتصدر مثلث برمودا مكانة متقدمة في محركات البحث إذا كانت التفاسير العلمية واضحة وصريحة؟ هنا نحن نتكلم عن قوة الخرافة وتأثير الغموض. نقل الكلام الغامض أو المنقوص هو أمر مشوق بحد ذاته، على عكس الحقائق العلمية التي يعتبر تناقلها ممل لأنها مفسرة علمية وغير جذابة أبدا. تناقل الألغاز يلقى صدى وأثر مرضي للمتحدث في قلب المستمع. الخرافة هي نوع من الحديث المبالغ به دون دلائل، تحمل في خباياها نوعا من المتعة الأدبية ومستوى الثقافة مجتمعين. الخرافة هي سياق معرفي مكتوب مسموع ممتع جذاب ومشوق، بعيد عن الحقيقة المملة، مليء بشيء يسمى الإيحاء. نعم، إنه الإيحاء. يقول الكاتب والمؤرخ الفرنسي جين دي لا فونتين: مجد الرمزية يعتمد على طاقة الإيحاء، بمعنى أن القصة أو الرمز تكتسب مجدا من الإيحاء نفسه. الإيحاء هو شكل ما أقربه لك من فكرة. الإيحاء هو ما أشرحه لك بالتفاصيل والأبعاد المختلفة. الإيحاء هو أن أضيف نبرة لصوتي تعطي الموضوع عمقا وكثافة في ذهنك. الإيحاء هو أن أتكئ على لغة الإحساس لأصل إلى عمق مشاعرك، لأعطي للرمز أو القصة مجدا في نفسك. فأنت تسمع الكثير من الخرافات، مثل خرافة برمودا، ارتباط الرقم 13 بالحظ السيء على سبيل المثال، والدق على الخشب لطرد الحسد، وما إلى ذلك من تأويل. النقطة المشتركة ما بين كل ما سبق من خرافات هي الإيحاء، وبشكل مختصر بعيد عن التعقيد الفكري، لأن الموضوع غامض وغير منطقي بحد ذاته، ولأنني استخدمت الإيحاء وهو الأسلوب المفضل لسرد الألغاز والمجهول، فأنا أشجع التصور الفكري لما تسمعه بكل بساطة. فتبدأ أنت في مخيلتك برسم ما سمعت كمشروع من كتابتك وتصورك وإخراجك وتمثيلك. ومن منا لا يريد أن يكون المخرج والكاتب والمصور والممثل مجتمعين؟
ثم تقوم أنت بتناقل الموضوع معتمدا على طريقتك في الإيحاء الخاص به، مما يجعل من الخرافة موضوع يكثر البحث عنه في محركات البحث، في حين أنه لن تكون حقيقة كثافة الماء على سبيل المثال مركزا للحدث أبدا، لأن كثافة الماء المسكين واحد، وهي مثبتة علميا ولا تحتوي على عنصر الغموض والتشويق. والإيحاء